مرحبا بكم خاوتي. الفيديو تاع اليوم كما شفتوا راح نهضروا على الاسعار تاع الكباش وين راهي الدور. كما راكم عارفين normalement مازالت سمانه العيد، سما راه وصل. نحكي لكم على الاسعار وين راهي الدور، سما بلا ما تبقاو تدوروا في les vidéos تشوفوا. نعطيكم الاسعار من شحال من سوق ونقارنوها بالعام اللي فات. لكن normalement كما راكم عارفين الدفعة الاخرى تاع الكباش تاع رومانيا وصلت. حتى الان واحد ما على بالو شحال جابو، كاين يقولك جابو مليون راس، كاين اللي يقولك 500,000، ما مكاش رقم رسمي، كاين اللي يقولك جابو مليون ونص، يعني كل واحد كيف يهضر راكم عارفين، لكن مكاش رقم باين خلاص. شنو الحاجة اللي remarquيناها؟ انه ماشي الناس كامل داو، كاين ناس بزاف ما طارتلهمش، وكاين ناس طاحوا لهم حبات صغار، وكيما كاين اللي طاحوا لهم حبات الله يبارك، سما انت وزهرك من الاخر. المهم كي دخلوا الكباش هذو remarquينا بلي الاسعار طاحوا شوية par rapport العام اللي فات، ونقولها لكم مقارنة بالعام اللي فات طاحوا، وشنو مازالوا زايدين بزاف. سما باه تعيد خروف تاع 7 ملايين و8 ما يشبهش اصلا، والعام اللي فات تاع 7 و8 هذا ما تشوفوش. المهم ما نطولش عليكم بزاف، عطونا رايكم في الاسعار باينة في التعليقات، ودرك نبداو. ما تنساوش تخليو j'aime وعطونا رايكم، شاركونا الاقتراحات تاعكم. هيا نبداو. OK خاوتي، نبداو بالاسعار في عنابه. الاسعار غالية شوية. المهم كما قلت ندورو على السواق كامل. هذا هنا ساومو، هذا ساومو 10 ملايين، وال deuxième ساومو 5700. عندكم هذا ساومو 62 كما راكم تشوفوا. هذا بان لي خروف تاع رومانيا كبر منه، ما بانليش déjà كبر منه. هذا 65 ساومو، اكدوا لي على ساومو، سما ذو البيت تاعهم رايح 7، 7.5. هذا 11 200، استغفر الله، 5.5 هذا جدي. هذا 600، هذا ثاني ساومو. الأسعار في عنابة والله هذا بلا ما نقول 16 مليون ونص، حتى هذا ساوموه، سما البيع تاعو هذا يبيعولك ب20 مليون normal. المهم الأسعار في عنابة عالية شوية. نروحو لورقلة بالك الأسعار تكون مليحة. نبداوها في هذا، عطاو 12 مليون ونص للواحد، 11 مليون ونص والبيع 12. هذا هنا كامل جملة. عندك هذا طالب 11.5 فيه مساعدة، أنا في ورقلة كما قلت. هذا نعاج 75 normalement ممنوع العام هذا. الثاني هذا عطاو فيهم 24 مليون و400 ألف، هم ثلاثة مش زوج. 12 مليون. أبا الأسعار في ورقلة والله بزاف بزاف. هذا هنايا عطاوهم 86، وهذا هنايا 13. تبان نخرجو من ورقلة الأسعار شوي شوي صح، نروحو لسوق خلاف. خاوتي نروحو لعين مليلة، نبداوها بسم الله. 14 مليون و100 ألف، عطاو 14 مليون و100 ألف، نعميه عطاوه 24 مليون. هذا normal والله ما نعلق، نفوت عليه direct، نقول حاجة مش مليحة. هذا 10 ملايين و100 ألف، 10 ملايين و100 ألف، 6 ملايين و850 ألف. قد خروف تاع رومانيا قصلو برك رجليه تاعنا جايين طوال. هذا مكان 9 ملايين و200 ألف. شوفوا الأسعار صح غالية، وشنو comparيهم بالعام اللي فات صح طاح، parce que العام اللي فات أسعار جنونية الصح. 6 ملايين و500 جملة، بس مازال عاود باعولك، يبيعولك ب7 8 normal. عطاو 13 مليون، عطاو 8 ملايين و600، عطاو 7 ملايين و500 ألف. هذا هنا 12 مليون و900. وجعني قلبي من الأسعار والله. 17 مليون، 8 ملايين و800، هذا ب8 ملايين، 6 ملايين و850 البيع. هذا شوية يشبه. شوفوا tellement الأسعار كانت غالية، كي شفنا هذا قلنا بالك malgré هذا normalement في الصح 3 ملايين ما زدتيش. 10 ملايين و100، هاد اللوشات هادو 7 ملايين، 14 مليون و100، وهذا الاخر عندنا 9 ملايين و700. هادو الأسعار في عين مليلة تما شفنا في السواق. الصراحة مش حاب نكمل الأسعار هادو، كيما شفتو الأسعار مازالت زايدة، وراكم عارفين مازالت سمانة العيد، واللي حاسبني مو والو مش عارف واش يطلع للسوق ويتأكد من نفسو، يعني مانيش نجيب من راسي الأسعار هادو، مش مامني يروح للسوق ويسوم، parce que نيكس نوفر عليكم وقت. الأسعار مازالت زايدة. اليوم زاد دخلت دفعة normalement باش تاع رومانيا، و normalement ما يزيد يدخل والو، ان شاء الله يزيد يدخل وشنو ما شكيتش، تبان لي هكذا وخلاص. Parce que كي يجيبوهم لازم يدخلوهم الحجر الصحي وهذاك، موش يبيعو direct. سما normalement مادام مازالت سمانة ça y est. المهم ان شاء الله موالاه يهديهم ربي ويزيد الاسعار. اعطونا رايكم في السومة، عجبتكم ما عجبتكمش، وكي رحتو تسومو فاه كانت تدور الاسعار. وهذا ما كان، ما تنساوش تخليونا abonné في القناة، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.